السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب كده تكونوا بخير واحسن حال. اولا لا اله الا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. النهارده ان شاء الله باذن الله فيديو جديد. يا ريت يا جماعه اللي بيشوف قناتي لاول مره اشتركي في القناه ويفعل الجرس عشان يوصلكم كل جديد باذن الله تعالى. النهارده ان شاء الله باذن الله حبيت اعمل معاكم فيديو جميل جدا. طبعا يا جماعه الخير، امبريزول. انا قبل كده كنت عامله معاكم كذا فيديو وقلت لكم على المكون ده، وقلت لكم بيعمل ايه، وطلعت معاكم دورات كتيره جدا من الفراخ. فاللي متابع معايا الفيديوهات من الاول هيعرف قيمه البرشام ده. طيب الامبريزور ده يا جماعه الخير ده بشري، مش بيطري. تمام. وقلت لكم قبل كده برضو في الفيديو كان عندي فراخ، فبسم الله ما شاء الله يعني يتحط على الريق. ده مضاد حيوي يا جماعه بشري، مش مضاد زي السموم او حاجه زي كده، والسخونيه بقى وكل حاجه. الشريط ده يا جماعه عامل 5 جنيه او 6 جنيه، حاجه في الرينج ده يعني. تمام. العلبه عامله 10. والكلام ده طبعا عن تجربه. فاحنا ان شاء الله باذن الله هنديه طبعا البط والحمام والفراخ وكل حاجه عندي يعني. انا جربته قبل كده يعني اكتر من مره، اكتر من دوره عندي، والله جميل جدا. هنبدا بقى نحط الفراخ ونرجع تاني ان شاء الله باذن الله. ورجعنا تاني اهو. في طبعا الميه زي ما انتم شايفينها شكلها كان ايه في الاول، وبعدين بقت ايه في المره التانية. كان عندي طبعا زي ما قلت لكم مشكله البط يا جماعه الخير. البط عامل معايا مشكله. تمام. طبعا زي ما عارفين البط عندي مش واخد الحريه بتاعته من الفراخ. فطلعت واحده اهو، ربنا يستر. انا عزلت طبعا البط من الفراخ، لان طبعا زي ما عارفين البط يا جماعه محتاج ميه وبيحب يبلبط في الميه يعني. بس الفراخ ما بيستحملش ومناعته ضعيفه. فانا لقيت واحده عندي كشه اهي تعبانه يعني، انا ليا يومين بعالج فيها والله. فانا قلت ان انا ايه اعزل البط عن الفراخ. تمام. والصح يعني لو جينا هنتكلم بصراحه، هو انا عندي فراخ عجوز، عفوا عندي فراخ عجوز جدا اهو زي اللي بتشرب دي. تمام. بصراحه بأمانة الله يعني. كنت بخلي الفراخ لوحده والبط لوحده، بس لما جاتني العدوى، خليكم فاكرين ان نرجع كده ورا، فجاتني طبعا حاجه اللي اسمها السلمونيلا او الكوكسيديا، حاجه زي كده. انا ما بعرفش افرق بين الاتنين، بس هما الاتنين نفس الكارثه ونفس المصيبه. بس الحمد لله ما فيش يعني ما ماتش مني الفراخ، عرفت اعالج صح يعني. تمام. والله من غير طبيب طبعا ولا اي حاجه، الحمد لله بالخل طبعا على الريق والثوم وافكار جدودنا. انا برجع بقى لستي، وستي تقول لك مثلا هتستخدمي ايه، مثلا هتستخدمي الثوم بقى والبصل والحاجات دي والخل والحاجات دي يعني. انا كنت عامله لكم فيديو قبل كده كاتبه لكم فيه علاج الكوكسيديا. فطبعا الحمد لله ربنا هو الشافي العافي. مش متابعه مع اي دكتور ولا اي حاجه. تمام. بس كان في حد زميلي في بيطري يعني، هو دكتور طبعا بيعمل علاج وكده. فكلمته سألته على حاجة، فكان مدياني علاج بيطري يعني. يعني مش عارفة اقول لكم ايه، بس هو الحمد لله اداني علاج وطلع كويس برضه. فعزلت البط عن الفراخ وكل واحد خليته لحاله. تمام. لان الفترة دي كان عندي برضه حاجة اسمها جدري فوق، فالحمد لله عرفت اتغلب عليه. فقلت ان انا اخلي البط في مكان والفراخ في مكان، لان زي ما احنا عارفين يا جماعة الخير مناعة البط اقوى جدا من مناعة الفراخ. الفراخ طبعا مناعتها ضعيفة، والفراخ البلدي بتقرف يا جماعة يعني. شايفين بس البطة حطت بقها في المية، المية اتعكرت ازاي.
وانا دايما طبعا عشان بس الناس اللي بتسالني، البط يا جماعه احط نسبه كلوريكس صغيره بس، زي تعقيم للميه. احنا هنعقم الميه اللي هي بتشرب، لان البط بيحب طبعا يشرب ويعمل ويستحمى في الميه وكده. فبعد ما يستحمى ممكن يشرب من الميه اللي هو استحمى فيها. تمام. وزي ما عارفين السطح طبعا مش هيستحمل، الصب طبعا مش هيستحمل ميه للبط. فهنبدأ بقى نحط نسبة 2 سنتي على 1 لتر مية في المية بتاعة البط. تمام، عشان احنا عارفين زي ما قلت لكم البط بيحب يستحمى يا جماعة. طيب كده احنا اكتفينا بالحاجة المعلومة اللي كنت عايزة اديها لكم يعني. ففي سؤال طبعا المتابعين بتاعي، انا هبدأ كل فيديو احاول ارد على الكومنتات، وان شاء الله باذن الله اذا ربنا قدرني اعمل لكم الفيديو لحاله يعني. تمام. فهو السؤال ده مش محتاج فيديو دقيقة او دقيقتين. ففي حد طبعا من المتابعين بعتلي بيقول لي ان انضف نوع ايه للاكل طبعا والسعاية اللي هي في البط يعني. دلوقتي انا هقسمها لك الاتنين، في بط عندك اللحم وفي بط عندك لحم لحم وبيض انتاج يعني، يبيض عندك في البيت. البط البتاع ده اللهم صل على سيدنا محمد، البط السوداني ده ممكن يبيض عندك وبسم الله ما شاء الله بيعدي 20 بيضة في الفردة الواحدة بس. تمام. هنيجي بقى في البيض ولحم، يعني لحمه حلو بس مش كتير جدا. تمام. يعني اخره ممكن 3 كيلو. ده لو قلنا البطاية البلدية كويسة جدا وبتجيب معانا لحم وعافية يعني. طيب لو ما هنيجي بقى في اللحم بقى والتربية، واللحم من غير بيض ولا اي حاجة عقيم ما بيبيضش والله. وعندنا في ناس هنا بيبيض من عندها يعني. يعني الذكر مثلا ممكن الذكر مولر